الاخوان، انا راني غادي دابا نمشي نسول في الاخر، في واحد المدرسة هنايا كتخرج لي ابتدائي، وغادي نمشي نسولهم وغادي نقول لهم فوقاش تبدا، لحقاش دابا راه غادي قريب يسالي العام، غادي عفوا قريب يساليو، ودابا خصك بقى 3 شهور ولا 4، هو قريب يساليو 3 شهور ولا 4 شهور يساليو. وقالت لي الدكتورة ديالي، الدكتورة هي المربيه الاخوان، المهم قالت لي بلي ما زعما ما تقيدش دابا، راه بقات غير 3 شهور باش يساليو. قلت لها صافي واخا. ومن انا غادي ندير، غادي نمشي دابا نسول نقول لهم فوقاش وشحال نقرا بالساعه. بقاش علاش الاخوان قلت لهم علاش، بقاش بغيت نبقى نقرا ونخدم بجوج بيهم، نقرا ونخدم على الاخوان. وغادي نسولهم شحال بساعة يقرا، واش يقرا في العشية ولا في الصباح. المهم هاد المعلومات كاملين الاخوان غادي نبارطاجيهم معكم وغادي تشوفوهم كاملين الاخوان. المهم هيا طريقنا الاخوان، هذه هي الطريقة، راه حنا غاديين من هنا الاخوان، هذه هنايا كيقراو فيها. نخرج حتى grado medio superior الاخوان باش ان شاء الله نتوظف شي توظيف زين الاخوان. انايا كنفكر الاخوان الا ما توظفش هنايا نطلع لالمانيا ولا بلجيكا ولا سويسرا ولا شي حاجة، نقرا تما الاخوان، نمشي عفوا نمشي نخدم تما الاخوان، نكمل قرايتي ولا نمشي نخدم. المهم القراية نظن الاخوان نكملها غير هنايا، خاص القراية هنايا زينة الاخوان وساهله ليا، خاص ندير اللغة وكذا. المهم من بعد ندير شي معرفة ان شاء الله في سويسرا ونطلع لسويسرا الاخوان. المهم قولوا لي في ال commentaire اش بان لكم هاد الشيء الاخوان. راكم عارفين نتوما فاميلتي الزوجة كنبارطاجي معكم كلشي الاخوان. المهم حقاش الفوق الاخوان كيخلصوا مزيان، تربح زايد الاخوان، تربح classe الاخوان، تربح 4 ملايين 5 في الشهر. هنايا في اسبانيا لا الاخوان، هنايا تربح الا توظفت ولا تربح غير 2، 2.5، 3، الا طولت كاع 3، ولكن الفوق تربح 4 5 كثرة في سويسرا. الاخوان انايا عندي واحد المعرفة كنعرفو تما في سويسرا، ولكن الاخوان حتى ندي الوراق ديال ندي الجنسية الاخوان ونمشي نطلع لسويسرا نخدم الاخوان ان شاء الله. هذا هو اللي ال plan ديالي الاخوان. وعندي plan اخر ان شاء الله مازال نبارطاجيوه معكم الاخوان ديال السلعة، بغيت ندير السلعة الاخوان. المهم هادو شوية بشوية الاخوان. المهم نقرا بعدا الاول، نقرا ونتوظف بعدا، نتعلم وكذا، ومن تخرج عندي الجنسية ان شاء الله نطلع لسويسرا الاخوان. المهم سويسرا تما عارفين الاخوان في سويسرلاند هذيك سميت كيخلصوا مخيرة الاخوان، وباش تخدم تما خص تكون عندك الجنسية، الا ما كانتش عندك الجنسية راك ما تخدمش الاخوان، خص ضروري تكون عندك الجنسية. المهم ان شاء الله حنا غادي نطلبوا الجنسية وغادي نشوفوا الاخوان. المهم الاخوان ما نطولش عليكم، غادي الفيديو الجاي غادي نقول لكم شنو صرا في escuela زعما في المدرسة الاخوان، وغادي نبارطاجي معكم اللي كاين. وما تنساش j'aime و partage وشي commentaire الاخوان، ونسى وتضم معايا للصفحه ديالها الاخوان. والسلام عليكم.